السلام عليكم. اهلا في جيزل هاند ميد. في فيديو النهارده هشتغل محفظه ب3 جيوب. المحفظه مقاس 11 سنتي في 11 سنتي والعمق 3 سنتي. هستعمل معاها خيط مكرميه قطن بيور. هستعمل مع الخيط ابره مقاس 3 ملي. هحتاج 150 جرام. هحتاج علامات وهحتاج ابره تنظيف. ان شاء الله هشتغل المحفظه بالتفصيل وان شاء الله تكون بسيطه. هبتدي بسلاسل بداية من مضاعفات رقم 3 زائد 1. هحتاج ان السلاسل دي يكون طولها حوالي 30 سنتي. اشتغلت هنا 60 سلسلة زائد سلسلة ارتفاع. هشتغل السطر الاول في الحلقات اللي في الظهر. هسيب اول غرزة وهدخل في التانية. هعمل غرزة حشو وهكرر لاخر السطر غرز حشو في الحلقات اللي ورا. خلصت السطر الاول. هرتفع سلسلة من اول السطر التاني. هشتغل سطور من غرز الحشو في الحلقتين لحد ما يبقى عندي قطعة طولها 9 سنتيمتر. اشتغلت سطور من غرز الحشو لحد طول القطعة ما بقى 9 سنتي. كل سطر عندي فيه 60 غرزة. هقسم رقم 60 على 3 20. هعد 20 غرزة وهحط علامة على الغرزة رقم 20 ونفس الكلام من على الجنب التاني. هعد 20 غرزة وهعلم الغرزة رقم 20. علمت الغرز رقم 20 من على الجنبين. دلوقتي هتني القطعة نصين بالظبط. هعد من على الجنبين مع بعض. هعد 10 غرز. حطيت علامة على الغرزة رقم 10 من على الجنبين. هعمل نفس الخطوة من على الجنب التاني. حطيت علامات على الغرز رقم 10 من على الناحيتين. هستعمل إبرة التنظيف مع نفس الخيط اللي بشتغل بيه وهخيط القطعتين في بعض من أول العلامة دي لحد العلامة التانية. همشي في خط مستقيم. هستعمل علامات تحدد لي الخط اللي همشي عليه. المبتدئين لو خايفين يتلخبطوا ممكن تحطوا علامة على كل السطور. نفس الكلام من الظهر. هدخل الإبرة من تحت الغرزتين. هسيب جزء كويس من الخيط عشان اما اجي انضف في الاخر الخيوط الزيادة يبقى سهل معايا احطها في الإبرة ومش هعقد الخيط دلوقتي. الغرزة اللي تحتها مع كل غرزة هشتغلها هتأكد من الجنب التاني اني ماشية على نفس السطر وفي نفس الغرزة.
هكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للعلامة التانية. وصلت بالخيط للعلامة التانية، هعدي برضو تحت الغرزتين. حابة الخياطة تكون قوية لأن المحافظ بتشيل بطايق ورخص وكروت بنكية، حاجات مهمة كلها، فمحتاجة الخياطة تكون قوية. فهعدي تاني على نفس الخط اللي عملته، مشيت بالخيط تاني لحد ما رجعت للعلامة اللي كنت بادية خياطة من عندها. دول الفتلتين، دي فتلة النهاية ودي اللي بديت بيها، هعقدهم هنا. هبص على الخياطة، الخط منتظم. هشيل دلوقتي العلامات مكان ما خيط، اللي هي عند الغرز رقم 10. العلامتين اللي عند الغرز رقم 20. هفتح القطعة كده من عندهم، بنفس الطريقة اللي خيطت بيها الجزء ده هخيط الجنب ده مع الجنب ده. برضو هخيط مرة لهنا وبعدين هرجع تاني على الخياطة مرة تانية. هبتدي اخيط من عند الغرزة اللي فيها علامة، هعدي منها الابرة، وبعدين هعدي الابرة من الغرزة اللي جنبها على طول، برضو هسيب قطعة كويسة من الخيط، وبعدين هاخد كل غرزتين قصاد بعض. وصلت للجزء اللي فيه فراغ هنا، هشتغل عادي كل غرزتين قصاد بعض. وصلت لاخر السطر، هاخد الغرزة اللي عليها علامة مع الغرزة اللي جنبها، هرجع امشي على نفس الخط ده لحد ما ارجع للبداية وهعقد الخيط مع بعض. خيطت الجزء ده كله ونضفت الخيوط الزيادة، وعملت قطعة تانية زي القطعة الأولى بالظبط، نفس عدد سلاسل البداية ونفس عدد السطور،
نفس أماكن العلامات ونفس طريقة الخياطة. هحط القطعتين مع بعض. الأماكن المفتوحة عايزاهم في ناحية واحدة. ده أول جيب عندي وده الجيب التالت. هبتدي أخيط الجنب ده والجنب التاني ناحية الأجزاء المقفولة. والجنب التالت. بكده هيبقى عندي الجيب رقم 2. هخيطهم بنفس الطريقة. همشي خط وارجعه تاني. خيطت الجزء التالت. ده شكل المحفظة. فاضل بس القلاب. القلاب هشتغله سطور من غرز الحشو لحد ما اوصل لنص المحفظة. هشتغل ما بين العلامات. عدد الغرز ما بين العلامات 20 غرزة. مش هشتغل في العلامة نفسها. هدخل الإبرة دي الغرزة جنب العلامة. هشتغل سطور من غرز الحشو. ممكن تشتغلوا في الجزء ده غرزة مختلفة. دخلت خيط وعملت سلسلة. هدخل تاني في نفس الغرزة وهعمل غرزة حشو. هشتغل غرز حشو لحد الغرزة اللي قبل العلامة. هرتفع سلسلة وأكرر السطر. اشتغلت القلاب واستعملت قفل مسطرة. آخر خطوة في التقفيل هجمع فيها الثلاث أجزاء دول مع بعض. هعدي الإبرة من الغرز اللي جنبهم. وبعدين هدخل الفتلتين في الإبرة واسحبها لجوه المحفظة. هعقد الخيط من جوه وبعدين هشيل الخيوط الزيادة. هعمل في الجنب التاني نفس الخطوة. بكده هبقى خلصت المحفظة. لو في أي جزئية مش واضحة في الشرح أو قابلتكوا أي مشكلة في التطبيق سيبولي الأسئلة في التعليقات وبإذن الله هوضحها. شكرا.